نحن مش عايشين، نحن بس عم نتحمل. كل يوم منفيق منلبس وجه الضحكة، منقول الحمد لله، بس قلبنا عم يصرخ. منشتغل، منركض، منتحمل، بس جواتنا في وجع ما حدا سامع. صرنا ننسى كيف شكل الراحة، صرنا نعرف الضو من العتمة مش من الشمس. وإذا عبرنا بيقولوا خليك إيجابي، بس الإيجابية ما بتمشي بشوارع فيها كهرباء ساعة وأمل دقيقة. اكتب لي معك حق، وخلي هيدا الفيديو يوصل لكل لبناني عم يتحمل أكتر من طاقته وساكت.